السلام عليكم. اليوم غادي نوريكم كيفاش تصاوبوا واقي شمسي في البيت ديالكم فقط من البطاطس. كناخذوا واحد البطاطا صغيرة تكون، كنحكوها، كنصفيوها في الصفاي، صفاي رقيق ولا نستعملوا توب فوق الصفاي باش كيعطي ماء، كيعطي سائل ما يكونش فيه قطع صغيره، كيكون بحال هذا الشكل هذا. قبل ما نخرجوا الشمس بواحد 10 دقائق حتى ربع ساعة كندهنوا به وجهنا والاماكن اللي ما بغيناهاش تسود في الشمس كنديروه، ومن بعد كنخرجوا. تاكدوا ان النتيجة كتكون تقريبا بحال الواقي الشمسي. الناس ملي كيخرجوا الشمس مهما كانوا عاملين الواقي الشمسي خصهم دائما يحتاطوا، دائما يديروا مثلا طربوش او ما يتعرضوش مباشرة للشمس، خصوصا ملي بين الساعة 12 و 4 ديال العشية الا بغاو يحافظوا على الوجه ديالهم. وهي هاد السائل هذا ماشي غير كيوقينا فقط من الشمس، كيعطينا واحد النضارة للوجه ديالنا وكيخلصنا حتى من السويدات اللي كيكون عندنا déjà في الوجه ديالنا الا استمرينا عليه. واخا ما نكونوش خارجين للشمس ممكن نستعملوه مرة حتى جوج في الاسبوع وغادي تلاحظوا النتيجة.